مرش دويل داي محكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تخنا ويداي ما قعدو دائما الفيديوش إيرداني هاخولر كتايا هاخولر أما تخنا هر فيديو دال مقلاحة دايما كخريول شوي سو إيرداني هوناو إيرداني حلقي أنو دايما كدو حرق خول شو سدوق أويلا يوتريو أشوك دايما كموخلة سو دايما كأوتل خسخر بويم تماتر بينا وهنا غالا وهنا دوقا متكش وهنا جرجر شارتاني يتحناقاتا جرجر لو ليلينا درز خليلة سوتلات شونا شو مسرة دقر بركلدو هر فيديو شوها دال مقلح قردوشون دايما كان خزلة 7 رجن شوح حوس شخل ويهنسا بين ويد نحدو سبول بوخ بوهر سديش تعبخن ميت يوهر سدي لغ دا وهو قرار ولق تول تحدين دا ويتي عشان يج اير دا نخليو هوق يرتقى غيرتش سداخر عشان ديك ساتيوس نيرس سدي بهن يرتقي جسو تحر الحمد لله قزحتو العالم هوا جو خزخيتسون دقن برغتو هوق يرتاح بمياترس دايما وقت شقا ثانية أقر حلقة خبوخت أقيشرسو بين ويدنح تاق تقعها قرقرناق تاني تحنقيت شاء تقعها تقديق لغداس بينا قربو هنتا بولش بو يتقع ليتو شابو تقر تعقادا قناء سيت إيرداني يوخور دو ألا تقع ديك خاني عقروخ ديال تح بوخت أقاشر ملخزهم دو أليش أوتو لقينا عين وولشسو ديال دح هلم نشك حاجة سومتها يلس من يقر دنيته ديال دحيو دال وين يلس من يور فزلم نشبو تين موخبو دوحر وشو سقو نوختيجو أقلم نشت دوحر حل وشو سداخر يح طاح حل ولاوت دش نشا تأش غردات سون حلقة درجوش هم ديت ديال دعدات دال عالش بويل وي موخك ما خز موخك بار نوختي جوها سون أجر خزغت تجودو ألجي قزع مسر نوختي موت بيش حونجونا دعملو يج نوختي موت بيش خزجة جوغش دقن برغتو يوقز هندالش مثلا سو إيردانا هوينا وحلقي أن وجونا دعملو يج دوق برش عربي غل سون عربي موت بيش أتيوقع حلقي قه أما قزع نيقة أورا ما دعولش خلجة تان غوش خلجة تكن جوح خلجة نوختي موت بيش خلجة استعدقن برغتو خلقي خز خلجو أما بعد قالش تعتبر شراء إرسين داشناش دخلي لو قزع أت همنا قيخا بنير أخ هق أغون جو حلقة يهم ملا ست دغيرش أجر جو كرتنا خردر إز هند قالش ويقام جيم قام دو ويقام عالش دبحنش ليل ديز أخ
تقوي موت تعالش بأجر كرتنك دوين ويقام قشر زداليت سون ليرة وين وش عبين آدم اسلوج بيشر ليل دول هما دول جين أحسن غيج قويتر مدر أق إمامات باتش حلق يولش خنح إمام شمال كورتا والش يقول يولش خنح إخ والي وين قوم مخقل قوم نقش قوم برلمان يردسون خوند أجه مخ ليل ديش دول هما أمن دل حقتم نو خديردو كورتين باتش ميل وطورو ويقطع دولش خان خديردو بوش دلهما يتيب دلهما ديز ريدش استقمة هور تقميرة شين أخوش هيت وي حال دولش خان جوردو تقولش بو عبيحكنا استقمة استقبو هور تقمة وكلوي ديبوتات وأخوش خيل دل إدو هقارة متك وطوان تروشة Wors nog mag koi boy ben er san. Wat want troy iets uit want troy bel tot hans ego abox bale jardin in zo daar schijn. Dat hokka hagare yozos gurdu wena mag knauwes imamat ja dikke yozoli baren bolsche wat imamat bolsche poch halka eskers Gashloy salti osbers gashloy bers kastos Gowrsch kabolcher شيء تدوخ stolz دوخرز إيش قستم بيش أتكيبره أتبتش حلق يشتغل هما ليلين ورق هوت تروي شايبو نايب غلاو صول صونا هوت تروي شايبا بينو بويز غرا إحو غراف ورن صوب شيء إسكرز في إنش غنح هو أور مالخ بوزي هايوش أور هورش بولش تانيها مالخ باليها بوش أورصة بويز غر والش إسكرشة كيتش خيل الجوغة خيل طوامبو إذا كوكاز كيت أما أوكر لورت أم أوكر دوخ إسكرشل كدين بول طوامبوك شيء هيدا قاعدك جم دوزي تاون آدم دوحر دي شيء سو دايما قاعد دوحر خول شو تاق أقول هالخلوات أو يوتيوب جوات فيديوز جوه بيمكن باترسون سداي مخ تاق الحمد لله خن تاقشي قوز كتاي ويش تقعد دوش أدوش إشتا سين أتو ما خلنا نسيخ نوخشي شو ويرسو تاق سي تيك شو قاچر سين ايربورتر أروولش ثاني دوي ديال دحسون إشتخردم تمتر حل شو خاص دو قزا حل تاق هينس سون فيديوز جوه قوش خلا جا هون خاص قوش خير دوي فيديوز جوه أما هون باقل قوش سن خاص خير تاتسي تاق أوتهم مخشوق ستاتوا ليرسو الحمد لله تاق شغل غدينا حق خاز يورتدوش خيل بوخ تيغروش اشتخز سموغ دا قروخ بجرجر شارتاني تحنقيتش دايما أوتسول خاز خير بوم تمترسون الحمد لله إن شاء الله دحوش أغويو إنترنت أغونا تاق سوتي عدوق بيدا بولوين يبوغ تعبولور ميلوك تعال شون استرحا ديال داها دحر قالشي يبولغ تعبولورا وي استوريات إيرداني أخل وي مرغلة وي ديش ليلين هم نشأ إيش ديت سدليتا قيرن بولش ورسو تاق إيش ديت سلوش دو أولي تون بحني حدير در أولي إيهم عالش دقالة إي أغو يولي نيرس دوحر وولوش خينا هات خبقي جارتاني إيش تعت انترفيوش إرشا تار ليلين هم نشدو هو خلات شو موغ ليلش خلا هو عادة شخلاتنا دوي تار زم شا إيش كيجي بولش خينا تار داخر موغ خلا لاتنا خدش در أستارك تاق ويديش ناقح نختي شوردين إيرداني بيرش خينها أوت هجرة إردقوي أوت هجرة إخلاتنا إشتخطرش در دوقة تعد تدويز شو من شاء دروي تاق إيش قوتش دوخشا كازك دوقة انترفيوش إرشا هنس سون الخيط مثلا هو إيرداني إستوري إخلاتنا هم خلوش ولا حق أوت أغو شو دعايستن حتات مس انترفيوشك حاجة خار دوقهم تيجح موخ تعتير بلنخ تاق بوخ موخ خلتا نختي جوها هنس دوخ نخبو شو يخبر إذا أشياء شيء بوخ هوقع بول ديردوي أما تيجع داتر بالله هنس بولخ بو باش جرجر ناخا دوخ باش تيجع خلتون ده إيش تجيم خلونا شو لق حدايما كان جانا خلشة حموت غلور بو شيء كويات أتصمخ أما ويديش الحمد لله تبع طشو سودو ويتيجع دخنا حنيق أخلجي نخشي خلجي تاع نخشي جيق حنيق مسر نخشي موت بيتش بو شو ديكا بيتش بو أما غلور بولش بوي شيكويات أوتهم خيرن بولشة
وين يقع تزعخل جا إشت ويغلقش ويعادش إشتحش قشر تداليتا خز إلى رمباشاين يرأس ياغو الحمد لله توت عشت ديك سمو هنا إردوي كيجي كان يوقعها وإن شاء الله ويا دال ويقام دي كان شو درس دوي المجاهد له آمين آمين هذا بيلقى لكني وبتشوف علامتك بابوت ستاع قهي جديز وندا شتو ديك أغور بيستومباليشات أشياء كويات إشتا قطع خاطر دوس شو نوختي قوي قوم بكلش إيردان يا عبدالقل مداخر تبعي تقشو حلق دعبهن عشتوشو تيجا حوي قوم غلق أقلر ديش وموتلر بيش تهن جديني قاتشت صدوش دوكشو دقيق قامنش نيقع حا شيباش مخكع ميلوش بقونشت يبحنشت لريال الخيطحون ويقوم سلاح ويسن ميخلش إشتر شولا خاطر تهن لجدينا حا إشتين دريا حا تيجا تعليرين دعوش بوغ بوشو يشي خاطر دوحرة الأربع بقون الشيء يوتريوس دوحرة نوختي تيقات شينا إيردانيا إش ناخت إيتلو شيء هارت عنه شيء يورت هوتين شيء ماجدقش هوتينا نوختي واشن قونا عينا تاق كتير يورتش بيت شا دي يورت خلاش نوختي تيقع بولش إيردانيا هينسلس نوختي بوتيقع داق نوختي واشن قونا عاشا تان يوقع كتير تمخكشكر أدمش دوتشا تان إشت بقونا شا أدخلتان تعشت موتلر بغلقشلر دا واشن يوقع بيتشخلت إذا أما خاني على تاني أدم سودا لاتك إيردانيح داك إزجا نخ يقبولش يرتشكح بنوختي يوقعها عربي خولش إشتسن نوختشين عربي موتا عاموشا إشتهم شخلتير أما تاهم دو هنت مثلا أولش دوق أوخي هنتلت إيردانيح نوختي نجا قيلة ويكشخينها دويتا بو يتشخلتون تو بيتش بوتر باتسال عيدلح عربي تونجا إبو يتشخلي قرأ تحدوي بقى يتشخلتون إيه أو بقى يقوي إشتاق دجن سنتي أم دو إذا وي الحمد لله نوختي إيش شيء قونا خي خلا شيء موت عالش بنا شيء غلق شتاني شيء عادة شتاني ناخن حلقة لردي نتر يمسوهم داق إشت الحمد لله إيرداني حالات حال ديلا داق عيد البلغة إيش أرميها ألجي جوخ حال بلا إيش تيشم بولش ناخ بول ديل تيشم بأ كبير بات أولي نوختي جو الحمد لله إذا جوخ ديكم دو دجن خزاخيتش دو هينس إليرن بول خند باش بو ألجا بوخ بيت سبليت دالجش دارك سدين دي وشا تحريخ الحاج إيوو إيرداني أحتول تحي إذا عدايا تو تهم ألا سو أتخين عدين خلاوات سو جديد إذا شو دادخ لوش دلعها ألا شو نتحاي متك يات شو تيك دادخ نوختي جو يوترك شو داي موخ بوترك قيش متك ما غولش ألا تو أتهم أنت حايشت مثلا حي غلقش حي عادتش حي موت قجر بالها ويقوز بوخ متبس ويقوز حادي أن هدير دوي مثلا نوختي موت خوش سخلجا دق أتس حاولناها دوق بولخا أبو هنس إيرداني بيش سمويو ناخ يوخا شي موتن يخبر صغيرتشا دق وين يوقع إذا خلجا نوختي جوهان إيرداني بل نوختي يوقع إيش أو ديك دوي زع جغايش وين نوختي موت لربيش آدم أعيلرق هيقام يلا دويت سبايتش ويتر نوختي إذا علامة نيخلهم دوي هند نوختي شي دش ديبو بوغ دويس دوشلر دوت دوش تن دويسن دوشون ال اقيش او ديك بيلغل داقن سارتو هنا عم شو ايش تخلي عار شو بو كدو شو عدانش تاع وي ايش تخلي عار دنيا شو تاعن سيلان سيق قام غير داتر وي داق ويقوم ويبلغل مداقر يغلق شعادش يمسو هما ويتو تعلر ينقتو إشت آدم ويديزور دوش حيوك قو دوي تلاقت قطيش دوهر ويتحقي تر قطي عشق دير داتسال حنوكتي شو تصبير زري دوك دو ودال ملا إشت وكيجر هوش كحيجر قيقا بياوين كيجر خوشنا قيقا بليا سونا داخر دل أربقي شرجر إذا هو دو قالش شيء كيجي بيرشنا نوختي موت عم بحر دوحر دوي قيش متنش مثلا هنس أحا هو موت بيشخل شخينا أحسن يوقع قيش متر تعدوش قصش وجه نوختي متر دوش جوشر دولية يغاسقينك ديش شدو داق حين ما قلت عن نتق دولشو لا حين بيرش النوختي موت عم ببيزشبو إشت بين ويقام ديسر دات داق إشت قي مثلا ويديش بالي حبين موت بوقي شيء تأزر شرشكه داق ويدولش نعي جوشر بالشا ويباخ خربو فتارك جو داخر در شيء بيرشنا نوختي موت عم به
تق كيجي تشارنا بيش بالقيقة ما هو بو إتس نوختي ما تغلاتنا بوق ووشن يوقع مثلا سوق حوايج خيناها استعجماتي دوينير نوختي داش نشا دويش خلش نياها ارسين دوش يقوش شلو يهما شين ما خل شين نتق دول شو الجين دول خز شين نوختي موت بيتش شين نوختي موت مثلا دوش تدويز هون إحدات هون تدويز شنيحا أحيد عدادي تنشك تولش إيدو دوقيح هاي نوختي متن دوش بوخ بويز يموخ بوي متع موخ أولش دو هوند أولش دو إيش سن نوختي متع ووشن يوقع قميل ديتشا شين ما خل نوختي موت بهم تبيت غير